خبر صار للتلاميذ اصحاب الاستدراكيه. خليكم تسمعوا la vidéo باش تفهموا مزيان، وإلا عندكم الاصدقاء ديالكم بارطاجيو معاهم هاد la vidéo وطاكيوهم باش حتى هما يستافدوا. اذا خليكم مع la vidéo. كذلك من بين المستجدات استاذ دردور وهو انه لاول مرة غادي يتم تقديم دعم تربوي ودراسي للمستدركين. هذه المرة هاد الناس الوليدات اللي ما حالفهمش الحظ امامهم فرصة ثانية من خلال دعم غتقدموا لهم الوزاره. كيفاش وفين غتتم هذه العملية؟ هذا الورش حقيقة بدأ منذ سنوات، ولكن اليوم نقدر نقول بأنه في ضوء مقتضى خارطة الطريق حنا طورناه أكثر. الآن تمت أصدرت الوزارة واحد البلاغ للتلاميذ، بحيث على الصعيد الوطني هاد ال 190 ألف تلميذ اللي إن شاء الله الرحمن الرحيم غيجتازوا الدورة الاستدراكية غادي يلتحقوا بالمراكز ديال الدعم صبيحة يوم الأربعاء، يعني بعد غد على الساعة 9 صباحا، وسيجدون امامهم الاساتذة المتطوعين بطبيعة الحال مع جمعيات المجتمع المدني، مع السلطات المحليه، واحد العدد ديال المفاعلين التربويين اللي غادي ينطلقوا من تشخيص دقيق لتحصيل التلاميذ في هذا الامتحان. يعني غنشوفوا النتائج النوعية، كل تلميذ شنو هي مكامن الضعف في الانجازات ديالو باش نخدموا عليها. عندنا واحد الامتياز اساسي في نظام البكالوريا منذ سنوات، وهو انه كنحتسبوا للتلميذ احسن نقطة بين الدورتين العادية والاستدراكيه، بحيث انه مثلا هو تيخصو يجتاز جميع المواد مرة اخرى. يعاودهم كاملين. يعاودهم كلهم. والنقطة الاولى الكبيرة عنده سواء في دوزها في العادية ولا في الاستدراكيه اللي كتحسب ليه. وهذا بطبيعة الحال هو اللي كيجعلنا متفائلين، واكيد ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نوصلوا ان شاء الله النسب اللي تنوصلوها عاده، علما بانه هذه امور اللي هي عادية جدا وكندبروها تربويا، وهي مدعاه كذلك لتطوير الاساليب الاشتغال ديالنا. شكرا جزيلا لكم. كما سمعتوا الشباب، الدعم مجاني. كنعرفوا الله يحسن العوان لبعض التلاميذ انهم ما يقدروش يخلصوا الدعم السوايع الاضافية كيكونوا يديروهم بعض المجازين برا. اذا هذا الدعم فرصة باش انكم تستافدوا من هذا الدعم مجاني. المواد اللي عندكم فيهم rattrapage الاستدراكيه، سيروا سولوا على راسكم، سيروا للمؤسسات ديالكم وتلاقاو مع المدير وسولوا على الدعم. هو فعلا كاينين بعض المؤسسات اللي كيديروا هذه المبادره، كنشكروهم من هذا المنبر، والباقي سيروا سولوا على راسكم التلاميذ. اذا هذه المعلومة اللي بغيت نبارطاجي معكم. كنتمنى لكم حظ اوفر في الدروس الاستدراكيه وما تخلعوش، وان شاء الله غادي تنجحوا. وطاكيو الاصدقاء ديالكم في هاد la vidéo، بارطاجيو هاد المعلومة وخليونا شي like ودعمونا باش ان شاء الله ديما ديما يوصلكم جديد، وحنا معكم ان شاء الله. اذا نخليكم والسلام عليكم.